ماذا يشير إليه الإصابة بالسعال؟ إذا كان احتمال دخول شيء ما في رئتيك، فقد يكون السعال ردة فعل طبيعية لطرد الجسم الغريب من الرئتين، ولكن حذاري من استمرار السعال لمدة تزيد عن ساعة واحدة. الجأ للطبيب عندها. قد يهيج استنشاق أبخرة ما كتلك الصادرة عن سائل تنظيف يحتوي على النشادر مما يسبب السعال. إذا عانيت من سعال جاف لا يصاحبه عارض آخر، فقد يكون سبب السعال التهاب القصبة الهوائية، ولكنه قد يكون إشارة لوجود ورم. إذا بدأ السعال بعد الإصابة بالزكام أو الإنفلونزا، فثمة احتمال للإصابة بالتهاب قناة الرئتين المزمن.